السلام عليكم. كيف ممكن نسجل فيديو للشاشة وبنفس الوقت نسجل الصوت الداخلي للشاشة؟ مثلا احنا بنلعب لعبة فبدنا نسجل صوت اللعبة وبنفس الوقت نسجل الصوت اللي احنا منطلعه. مثلا احنا شابكين مايك خارجي او المايك الداخلي ايا كان، او سماعات اذن، وبدنا يطلع صوتنا ويطلع صوت اللعبة. معانا برنامج اللي هو أو تطبيق اسمه إكس ريكوردر، تطبيق للأندرويد. راح أحط لكم رابط التطبيق في صندوق الوصف. التطبيق خلينا ندخل عليه. طيب راح ندخل على الإعدادات، ومن الإعدادات راح نختار أول إشي إعدادات الصوت. بعد ما دخلنا على إعدادات الصوت مثل ما انتم شايفين ممكن نختار المايك لحاله، ممكن نختار الصوت الداخلي، ولكن احنا بدنا نجرب الصوت الداخلي وصوت المايك اللي هو الخيار الأخير هون، داخلي ومايكروفون. طيب اخترنا هالخيار. الآن في درجة الصوت أنا بدي مثلا الصوت الداخلي يكون 50 بس يظهر بالفيديو اللي راح أسجله، عشان ما يغطي على صوتي لما بحكي. فراح اختاره مثلا 50، وراح اختار مثلا صوت المايك يكون 200. انا لما بدي اسجل راح اعمل هيك وبس. وهيك بنقدر ان نسجل ويظهر الصوت الداخلي والصوت الخارجي بنفس الوقت. في اعدادات اخرى بنفس التطبيق، ممكن تختاروا اعدادات الفيديو، تختاروا الجودة واعدادات مختلفة مثل تخصيص الكرة العائمة. هاي الإعدادات ممكن تتعرفوا عليها، ولكن الإشي الأساسي اللي هو مثل ما حكينا داخل اللي بدنا نسجل صوت الداخلي وصوت الميكروفون بنفس الوقت، فنعمل مثل ما حكيت لكم. في إشي ثاني اللي هو الكاميرا، نقدر نختار الكاميرا لو بدنا. في حال ضغطنا على الكاميرا راح تفتح الكاميرا ويسجل يسجل صورتنا مع تسجيل الشاشة. وفي عنا كمان هون الفرشاة، إذا ضغطنا على الفرشاة ممكن إن نرسم أثناء التسجيل. تمام، لهون بكون خلص المقطع. إذا عجبكم الفيديو بتمنى تعملوا لايك وتعملوا اشتراك وتفعلوا زر الجرس. يعطيكم ألف عافية، شكرا لكم.